النهاردة وصفتنا سهلة وسريعة. هعمل معاكم سناكس البطاطس المقرمشة بطعم الجبنة، كريسبي جدا، طعمها زي السناكس الجاهزة، هتحبوها قوي. انا آية بهجت. لو اول مرة تشوفوني اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا تنبيهات بوصفاتي الجديدة. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك. يلا نبدأ على طول. اول حاجة بحتاج 3 بطاطس وسط، هقشرهم وبقطعهم مكعبات وبغليهم لغاية ما يستووا تماما ويبقى سهل عليا كده اهرسهم كويس. بعد ما بيغلوا بسيبهم يهدوا شوية من السخونية، وبعدين بهرسهم كويس لغاية ما انعمهم على قد ما اقدر. وبعدين بضيف عليهم 2 معلقة كبيرة من البقدونس المجفف، او ممكن تستخدموا الفريش، ممكن كمان تستخدموا كزبرة لو حابين. 2 معلقة كبيرة من النشا، ونص معلقة صغيرة من الزعتر ومن الفلفل الاسود ومن الملح. وكمان بضيف عليها 3 معلقة كبيرة من الجبنة الموتزاريلا. ممكن تحطوا اي نوع جبنة بيسيح، بس نخلي بالنا من الملح، يعني لو الجبنة مالحة قوي زي الرومي او التركي ما تضيفوش ملح. ممكن كمان تضيفوا فلفل احمر حلو او بابريكا او شطة او بودرة بصل. كل حاجة من دي بتديها نكهة مختلفة وبيكون طعمها حلو قوي. بهرسها بقى كويس لغاية ما كل المكونات كده تندمج مع بعض، وبعدين بفردها بايدي على شكل مستطيل. احاول كده اخلي شكلها مثلث زي ما انا بعمل كده. ولما اقطعها احاول برضو اظبط الشكل بتاعها. للخليط بقى السائل اللي هغطيها بيه هحتاج 2 معلقة كبيرة من الدقيق، و2 معلقة كبيرة من النشا، ونص معلقة صغيرة من الملح، وربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود. كل الكلام ده بقى بنزل عليه بربع كوباية من المية، واقلب كده الخليط كله كويس مع بعض. هنزل بالبطاطس في الخليط السائل، وبعدين يا اما تغطوها بالبقسماط او تستخدموا كورن فليكس مطحون طبعا، بس نطحنه خشن، يعني ما نخليهوش بودرة، لا نخليه خشن شوية زي ما انا مستخدماه كده. ممكن كمان دوريتوس مطحون، طعمه بيبقى رهيب برضو لو حابين تستخدموه. بغطيها كويس بالكورن فليكس، اضغط كده بالمعلقة او شوكة عليه عشان تتماسك كويس. وبعدين بدخلها التلاجة 10 دقايق عشان برضو الطبقة او الكفر يتماسك كويس ويبقى كده متماسك، ما يتفرفتش اول ما احطه في الزيت. بنزل بقى بيها في زيت سخن على اعلى درجة حرارة لغاية ما تاخد لون ذهبي، حوالي دقيقة، يعني هي ما بتاخدش وقت خالص، هي كده كده مستوية، محتاجة بس تبقى كريسبي ومقرمشة من بره. وبس. سريعة وسهلة ولذيذة جدا، ممكن تاكلوها مع كاتشب او لوحدها. طعمها اصلا تحفة، طعم الجبنة فيها رهيب، اتمنى تجربوها. هستنى رأيكم في التعليقات لو جربتوها. استنوني في وصفة جديدة، وما تنسوش لايك للفيديو لو عجبكم. باي باي.